يا يما راهي واحد السخانه يا البنات برا، ما تامنوش والله ما تامنوا. في الدار البرودة، على برا السخانه هذيك اللي l'humidité هذيك اللي تولو تتلاصقوا، incroyable. اللي ما عندوش شغل غير يقعد في دارو، والله العظيم انا وجهي راهو يتلاصق. البنات، les questions تاع la robe من خدمتي هذيك تاع انا واميليا ودانيا، دوك نحط لكم هنا la page تاعها باش حبيتو تكوموندي ولا اسمها ديغل ولا ما بيش شنو، دوك نشوف واسمها نحطها لكم. هذه هي لكم البنات. انا راني رايحه، حبيت نروح لا غير كنت حنروح voyage اليوم، راني حاطط نرومبورسي les billets، شريتهم وكلش، ما دخلت خلي مازال نجوزو بالك اليوم ولا غدوه نروح quelque part. راني حابه نروح لوهران ولا نبدل شويه، ندي البنات يحوسوا، وعندي وليد خويا تاني نديه معاهم، ندي دراري يخرجوا يحوسوا. donc قبل ما نروح حبيت نروح ندير nettoyage de peau، نجبد شعري ونقلع، donc نديكم معايا. وجهي راهو شغل ما نحبش ندير له حتى حاجه، نحب ندير له. درت خطره nettoyage de peau عند وحده وعجبني، عجبني كيف رجعت لي وجهي براق، راني حاطوك direct نروح ليها. والزينات كامل روماركيتو les ongles ديالي جدد، شوفوا شحال شابين. شوفوا grave عجبوني، طاحوا لي مع اللبسه، طاحوا لي ما عرفت تخدمهم ما شاء الله. خدمتهم عند يوز نايلز، لا صافي عباك شحال عندي نخدم عندها، عندي كاش عامين قبل ما كنت غير كيما تزوجت بديت نروح ليها، تخدم ما شاء الله. شوفوا وماشي غاليين البنات، 2500، imaginez par rapport لي راهم يديروهم 3000 4000، 250 جوزو الصيف عندها ما شاء الله، خدمتها بالطبع. دخلوا شوفوا ال compte تاعها. alors البنات، وحده سقساتني قالت لي واش ديري لوجهك باش يقعد هكا propre. شوفوا البنات، نغسل ب un gel nettoyant toujours. شوفوا ندير nettoyage de peau chaque 2 mois 3 mois، لازم لي nettoyage de peau profond هكذا ينحي لي، لا parce que انا عندي les pores محلولين وتشي مزيد، تسمى هاد la partie كامل معمره ب les points noirs، فهمتوا؟ نحيهم باش ما نتوشيهمش وحدي ب les soins et tout، ونغسل وجهي chaque jour ب un gel nettoyant. كنروح نبدا نوريهم لكم، هذا ما كان ومن ماكياج بزاف. راني نستناو دالتي البنات، الغاشي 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 والله. باش ندير nettoyage de peau، نجبد شعري، حنقعد 2 سوايع مازال ما جازوش خلاص. الله يبارك، first class عندهم الغاشي parce que خدمتهم بزاف ما شاء الله صراحة. شوفوها وشنو مع بالكم، c'est pas évident تروحوا مع الدراري العفافة. وشنو ماما؟ قولي لهم سلام les amours، سلام ماموس. يا البنات رانا عندنا، رانا نحو في points noirs. قالت لي وجهك راهو catastrophe، ما يبانش شو. catastrophe mais ما يبانش. شتي هادي؟ قالت لي لازم لك chaque 2 mois ولا. انا علاش جيت دوكا؟ parce que في الصيف يولي catastrophe وجهي، العرق، السخانه، عندي les pores بزاف محلولين، يولي يخلع وجهي، donc جيت نحي واش كاين، نوجد روحي. شوفوا البنات، لما يسقسوا فيا على les prix، تحسب moins cher البنات. شوفوا كي دير لكم Esthederm عمري ال nettoyage de peau ب Esthederm قالت لكم 2000 2000 دينار، وكي ديري بيفاس بيفاس قالت لكم 1500. تسمى تحبوا ديري nettoyage de peau ب 1500، جاب لي ربي تلقاها غير هنا والله، وتخدم خدمة شابه. دوك نوريكم résultat وتشي ولا يبري. شوفوا لي، شوفوا الزينة وتشي كيفاش راهو، راني sans filtre، شوف نقى les dos d'âne. même شوفوا شعري قطعتو، نحيت شوية les fourches من تحت باش نقدر نعاونو طوال. شوفوا درت un brushing ودوكا راني واجدة. شوفوا البنات، عندها واحد les prix والله العظيم، كيما هذاك Esthederm 2000 دينار، وعندكم هذاك le soin الاخر، les produits اللي دير بهم عندكم تاع 150 الف. même دخلوا تشوفوا les prix، ما نهضرش انا، شوفوا les prix تاعها على بالي حيعجبوكم.